L'équipe البنات، على بالي فيكم راكم حايرين واش ديروا la période هذه. جبت لكم parfum vraiment في la période هذه تكسروا به الدنيا، واحد من les parfums vraiment vraiment روعة. واش اللي خلاه على خيرته لكم؟ شوف واش فيه، فيه انوثه طاغيه، بارفان ريحتو spéciale ما تشبهش les parfums اخرين، هادي الثانيه. Troisièmement تحس فيه la douceur، هادي الثالثه. Quatrièmement، cinquièmement ثبات وفواح. مش راح نزيدكم فوق هذا. البارفان هذا من Yves Rocher. شكون فيهم في Yves Rocher؟ Quelques Notes d'Amour، من اجمل العطور النسائيه. L'équipe راه متوفر عندنا ب qualité vraiment identique à l'original، تسمى une inspiration vraiment identique. La livraison كالعادة كاينه 58 ولايه، وهذه هي. مرحبا بكم.